مرحبا بكم في قناة مطبخ ليليا. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبأحسن الأحوال. اليوم إن شاء الله غادي ندير معاكم مولي كيك بالكاكاو بالطريقة الصحيحة ديالو وناجحة وكتجي طالعة تبارك الله، وكتجيب الخدمة ديالها زوينة وقابطة في راسها. خليكم معايا تشوفوا المقادير وطريقة التحضير ديالها. بالنسبه للمقادير غادي نعطيو لكم ديال الكيك ديال 25 سنتيم. عندي 430 غرام ديال السنيده، و430 غرام ديال كريمه سائله، وعندي هذا النكهه ديال الفاني وحده، وعندي 14 غرام ديال الخميره الكيماويه، وقبصه ديال الملح، و180 غرام ديال الكاكاو، و250 غرام ديال الفورس يكون مغربل، يعني 2 مرات حتى 3 مرات من الاحسن، و5 البيضات. هادو هما المقادير. بالنسبه للطريقه ديال التحضير، وهي نحضر معكم طريقه سهله، وهي غادي تاخذوا جبانه كبيره، غادي ديروا فيها البيض كيف ما كتشوفوا معايا، زدت عليها قبصه ديال الملح، وضفت عليها هنايا خنيشه ديال السكر فاني، وهذه السنيده. من بعد غادي نخلطها معكم غير بالطراب اليدوي، يعني حاولت ما امكن انني نقلب على الطريقه اللي تكون سهله، واي وحده ولا اي واحد يقدر يصايب مولي كيك بلا تعقدات بلا حتى شي حاجه، وتجي ليه مولي كيك تجي ليه طالعه وزوينه وناجحه ليه. بالنسبه هنايا غادي نخلط معكم هاد العناصر حتى غادي تجانسوا ليا مزيان، تقريبا واحد 2 دقائق حتى 3 دقائق، وانتم كتطربوا، حيت كاين ناس بزاف ما عندهمش ما تيكونش متوفر عندهم الطراب اللي داك الكهربائي، يعني هذه الطريقه اللي سهله. وبالنسبه هاد المقادير اللي عطيتكم ديال المول ديال 25 سنتيم، يعني المول الكبير، ان شاء الله في صندوق الوصف راه غادي نخلي لكم المقادير ديال هاد المولي كيك ديال 25 سنتيم، والمقادير ديال 20 سنتيم وديال 18 سنتيم ان شاء الله. المهم انا غادي نبقى نستمر في التحراك حتى غادي تجانس ليا كلشي، ومن بعد غادي نضيف العناصر الاخرى. كيف ما كتشوفوا هنايا صافي جانس ليا البيض مع السنيده، والسنيده راه بقات ما بقاش كتبان، وحتى اللون ديال البيض تبدل. هنا غادي نبدا نضيف الفورس بشويه بشويه. بالنسبه للفورس انا ديجا هنا مغربلاه شي 2 مرات، وهذه هي المره الثالثه كنغربلو، وقد ما غربلتو الطحين قد ما كيجي مولي كيك كيجي طالع وزوين. هنايا غادي ما بغيتش هذا نخليكم الفيديو كيف ما هو، حاولت نسرعو باش ما نطولش عليكم الفيديو بزاف. مي انا كنخلط غير بشويه من التحت للفوق، غير مع الزربه زربت لا فيديو باش ما نطولوش. كيف ما قلت لكم، يعني نتوما ملي تبغوا خلطوا من التحت للفوق، وخلطوا بشويه، تخلطوا من التحت للفوق بشويه، يعني كنعاودها وكنعاود نقولها. كيف ما كتشوفوا كنخلط، وباقا انايا كنستعمل غير الطراب اليدوي. بالنسبه للناس اللي غادي يبغيو مولي كيك يكون بيض ما يكونش ديال الكاكاو، الا بغيتوه يكون بيض غادي ديروا 430 غرام ديال الدقيق كامله، ولا بغيتوه بحال هكا مولي كيك بالكاكاو غادي ديروا كيف ما درت انايا 250 غرام ديال الدقيق زائد 180 غرام ديال الكاكاو، يعني بلاصه
180 غرام ديال الكاكاو، غادي تزيدوها دقيق. نتمنى انكم تكونوا فهمتوني شنو بغيت نقول. يعني باش ما كان انا غير ان شاء الله نحط لكم المقادير ديال مولي كيك ديال هذا اللي كنصايب معكم دابا ديال 25 سنتيم، وغادي نحط لكم المقادير ديال 20 سنتيم، يعني المول ديال 20 والمول ديال 18 سنتيم. هذه هنايا زدت 14 غرام ديال خميره الحلوى والخميره الكيماويه. صافي كنحاول انني نخلط من التحت للفوق حتى كيتجانس ليا الطحين مع الكاكاو مع الخميره. يعني ما تشوفوش انني كنزرب نتوما تزربوا، لا انا غير مزربه لا فيديو، يعني نتوما خلطوا غير بشويه عليكم. وصافي غادي تشد لكم شويه الوقت، ولكن غادي يطلع لكم الريزلت في الاخر غزاله. صافي غادي نستمر بحال هكا حتى غادي نكمل هاد النواشف اللي عندي هنايا ديال الدقيق والكاكاو. كيف ما كتشوفوا العجينه كيف ما كتشوفوا راها ثقيله، ولكن ما تخافوش واخا تجيكم ثقيله، حيت مازال غادي نزيدوا عليها الكريمه السائله، هي اللي غادي تخليها تجي مقاده وزوينه. انا هنا دابا غادي نزيد الكريمه السائله، غادي نقسمها على 3، يعني الثلث الاول دابا غادي نحاول انني ندخل لا كريم مزيان لهذا الكيك، عاد نضيف الجزء الثاني والجزء الثالث باش ما تغلبش عليكم. صافي غادي نستمر بحال هكا. انا ما بغيتش نحاول نزرب فهاد اللقطه هذه باش تشوفوني كيفاش كنخلط هنايا دابا عشوائي، ما كنخلطش من الفوق لتحت. في الاول سي فغي كنخلط من التحت للفوق، دابا لا، دابا كنخليها كيف ما هي، يعني كنخلط عشوائي، يعني من التحت للفوق، فهمتي؟ ماشي مشكل. كنعتذر منكم على قبل الصوت ديال بنتي مبسطاني سد عليها الباب باش خليني نكمل لا فيديو، يعني كنعتذر منكم على الازعاج اللي خارج عن الاراده ديالي. المهم البنات كيف ما كتشوفوا نحاول دخلت الجزء الاول، الثلث الاولاني دخلته، دابا هذا الثلث الثاني كما كتشوفوا كتدخل مزيان، ومن بعد كنضيف الجزء الاخر الثالث اللي باقي هو الاخراني. كما كتشوفوا اول لو كيك ديالي كي ولا متجانس كامل. ودابا غادي نديرو في المول ديال 25 سنتيم،
بالنسبه للمول البنات راه كيتباعوا ديال المولي كيك. هنايا غلفتو بورق الزبده، غلفتو من القاع ديالو ومن الجناب. ودابا غادي نضيف لو كيك ديالي في المول. وانا ديجا كنت هنايا ديجا مشعله الفران على 180 درجه. نخليوه يسخن من الفوق ومن التحت، ومن غادي نطيبو من التحت حتى غادي يطلع ليا كيبان ليا لو كيك طلع مزيان. وناخذ موس اولا عود ونقلبوا لو كيك ديالي واش طاب ولا ما طابش من الداخل. من بعد عاد كنشعل ليه من الفوق باش يشد الطياب. انا كنحاول انني نقاد الوجه ديالو كما كتشوفوا. صافي، ومن بعد غادي ندخلو ان شاء الله الفران باش يطيب ليا المولي كيك ديالي. هنايا بعد ما طاب ليا المولي كيك ديالي كما كتشوفوا، كنتو عاقلين كان المولي كيك راه يلا واحد جزء صغير ديال المول. دابا تبارك الله شوفوا كيفاش طلع. هذيك الثقبه ما ديوش عليها غير ديال الموس باش خشيت باش قلبته واش طاب ولا ما طابش. هنايا البنات مولي كيك انا بعد ما برد وحيدته من المول ديالو قطعته. سمحوا لي كيصحاب لينا كنت كنصور وانا كنقطع ساعه كيسحب لي التليفون خدام وساعه ما خدامش، نسيت ما صورتش كيفاش قطعت. شوفوا البنات مولي كيك كيفاش كيجي غزال وما كيجي واقف. يعني الا درتو فيه العماره ولا الكريم باش عمرتوه ما يعني الكيك ما كيطيحش ليكم من الجناب ولا من الوسط، كيبقى قابض في راسو. بالنسبه للتقطاع كاين هاد الموس هذا تقدروا تقطعوا به اللي فيه هكا جوج سنينات اولا سنه وحده، كتقطعوا به عادي. اولا كتاخذوا واحد المول واحد اخر اللي تيكون بحال هكا داير وفيه الفرق بين الفوق والتحت، وكتقدروا تخشيو الموس ديالكم بسهوله باش كتقطعوا. اولا ما كانش عندكم هادشي نهائيا تاخذوا غير موس كبير عندكم يكون كبير تقدروا تقطعوا به عادي ماشي مشكل. يعني ماشي ضروري يكون عندكم موس ديال المنشار ديال الحلوى خاصه ديال لو كيك هذا، لا يكون غير موس عادي غادي يقطع لكم مزيان. صافي هذا هو المولي كيك ديالي بحال هكا قطعته وجاني زوين صراحه، ونتمنى انكم تجربوه. بالنسبه للقطعات راه ماشي ضروريا البنات تقدروا كيف ما قلت لكم غير موس يقطع لكم. كيف ما شفتوا معايا هذا هو المولي كيك اللي كيجي زوين وطالع وناجح 100%. الا تبعتوا الطريقه اللي كيف ما قلت لكم نتمنى تجربوه وتردوا عليا. ولا كنت اول مره تزوروا القناه ديالي ما تبخلوش عليا بلايك وباشتراك والضغط على الجرس باش يوصلكم اي حاجه ان شاء الله. خليتكم على خير.